روحوا نوجدوا مع بعض اطيب غراتان تقدروا ديروهم من غير ما يفيقوا لكم بالمكون الاساسي ديالو، يجي متشخشخ وبنين ومفرمج للقلب. للوصفه ديالنا نحتاجوا الراس تاع الشوفلور هذاك اللي راهو دايب عندك في الفريجيدير، جيبيه نقية كيما راكي تشوفي، ونروحوا ناخذوه نحطوه في كسكاس وريقات رند وشوية ملح ونفوروه. من جهة ثانية نروح نوجدوا la béchamel تاعنا اللي فيها 50 غرام تاع زبدة، ندوبوها ونزيدوا لها 3 مغارف تاع la farine. لازم تحمصوها شوية باش يروح لها هذاك le goût تاع la farine اللي يجي باين، ونبقاو نضيفوا غير بالعقل الحليب كما موضح عندنا في الفيديو لحتى نتشكل عندنا la béchamel bien sûr. ومن بعد نملحوها شوية فلفل كحل شوية جوز الطيب ونرجعوا نخلطوها مليح. ومن بعد نضيفوا لها هنايا زوج مغارف كبار تاع ال fromage fondu باش نعزوا المذاق ديالها. ومن جهة ثانية نروحوا نحطوها باش تبرد، ومن جهة ثانية نروحوا لعند هذاك الشوفلور اللي فورناه، نروحوا نقلوه في شوية ملح الثوم معدنوس ونخلوه كما هو عندنا موضح في الفيديو. ومن بعد ناخذوا des ramequins au four، نحطوا الكراتان تاعنا ونحطوا كمية محرزه ومليحه تاع la béchamel، نزيدو نديروا لهم شوية fromage râpé من الفوق اللي يكون من اختياركم، وندخلوهم الفرن يطيبوا. لازم يتحمروا مليح باش يتكراتينا الكراتان ديالنا. شوفوا الوصفة هذه مستحيل تجربوها وما تعتمدوهاش. المهم هذه كانت وصفه اليوم، جربوها اكيد راح تعتمدوها. سلام.